انا مش من الناس اللي بتقول ان زمان كان احسن، ولا من الناس اللي بتقول ان الدنيا خربت. الموضوع بقى اوفر، وكأن ده بقى عادي. اللي زمان كان بيكسف بقى النهارده بيتصور، واللي كان عيب بقى ترند، واللي كان بيتعمل في السر بقى محتوى. بس السؤال الحقيقي، هل الناس اتغيرت ولا الظروف هي اللي خلت الناس كده؟ ايه برضه الظروف اللي توصل الناس للبلاهه والبرود اللي احنا بقينا فيه ده؟ يمكن الضغوط اكتر، يمكن الحياه اسرع، يمكن بقينا بنجري طول الوقت لدرجه ان احنا نسينا حاجات المفروض كانت تبقى بديهيه، زي انك تساعد حد، تقف جنب واحد صاحبك، تحفظ العشره، تحترم كلمتك، وتبقى سند للي حواليك. مش معنى ان الدنيا صعبه اننا نصعبها على بعض، ومش معنى ان الناس بقت بتتفرج ان احنا نبطل نمد ايدينا ونساعد. وعشان كده البرنامج ده موجود، مش عشان نحكم على حد، ومش عشان نقول زمان كنا ملايكه، لكن عشان نفتكر يعني ايه نخوه، ونفتكر يعني ايه رجوله، ويعني ايه شهامه، يعني ايه ست بتصون، ويعني ايه تبقى انسان قبل اي حاجه. بس مهما شفنا ومهما سمعنا، لسه الخير موجود، ولسه في ناس كويسه، ولسه الشهامه ما ماتتش. عشان كده عملنا برنامج قوموهم.